هاي جثة بالشارع والساعة 3 الصبح، لا دكتور ولا أحد ولا ماحود، ها أو مشمورة، ومات هنا بالمستشفى. هاي جثة هامدة، لا مضمد لا دكتور، والساعة 3 الصبح. 3 الصبح ولا حد دار لنا بال بهاي مستشفى الكندي، هاي مستشفى الكندي، هاي مستشفى الكندي، لا اطباء ولا كل شيء، ومات بالمستشفى وما يقولون ما يعطونا شهادة وفاة. هاي مستشفى الكندي، وشو يسوون؟ خلي يسوون. هاي مستشفى الكندي. خاف تقولوا مو مستشفى الكندي، هاي مستشفى الكندي، واخويا مات وما حد يطلع لي، لا دكتور وماتت بسببه، عافته وراحت. هاي مستشفى الكندي يا عالم. فوضى، لا وزير صحة. العالم قاعد تموت، لا نسجل كورونيا، هو مات.